شوف كاع ما يحبوش كي نهضر لهم على ligne jaune، ما تمشيش وكذا. هاي اللي تمشي في la ligne jaune، ها. بالك بنادم يموت، يروح في جرتك. ها شوف، بالك يموت بنادم، بالك خوك، بالك يماك هاي الداخل، بالك خالتك، بالك اختك هاي الداخل. علاه كي نهضر انا على la ligne jaune شغل ها طاح مع بغل، طاح مع حمار ماشي بغل، مسخر بيا. ها علاه؟ والله غير منكر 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 منكر، هذا هو المنكر. علاه؟ والله غير normalement الدولة تقتني ماشي ماستر كيما هذا، ولا normalement تجيب عفسة فيها بالة la ligne jaune تاعك، طبع وامشي، امشي، طبع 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 بالكاميو بال barreaudage، ما يديروش طوموبيل ambulance. ها ما هكذا كيف كيف. البارح درت فيديو نحاوهولي كي قلت لهم مرخص وكذا والاخر، نحاوهولي. معليش، اليوم ما نقولش مرخص، فعلى بالهم واش راني نهضر. سلام.